سي محمد بن عبد القادر الشتوكي، لو سمحتم، ماذا يعني بالنسبة لكم الشهيد محمد الزرقطوني؟ في الحقيقة إلا غادي نبداوها البداية ما كنتش كنعرفو. حصل على شيء كان بالدار البيضاء وأنا في طنجة، يعني في الواقع خصني نبدا من الأول. نعم، ممكن تحكي بداية التعرف على الشهيد محمد إيه، الزرقطوني والعمل الوطني كيف؟ المشترك بينكم. كيفاش؟ المهم حصل على شيء. تهاني نعمان كان غادي يجي لطنجة وصرتون عندي. تهاني نعمان عرض عليا بعض الحوايج وداكشي، ولكن قال لي كخصك تجي للدار البيضاء. فعلا اتفقنا ومشيت للدار البيضاء وتلاقينا في واحد الاجتماع. سليمان العريشي، حسن العريشي، حسين براده، السيد هذا ما كنعرفوش شي، كانوا لي شي اسمه حتى الاخر غير سي محمد وصبري. خامس كان معنا شكون؟ عبد الله المقوتل. كتذكروا يعني في الحركة، في السياسة، إلى آخره. جلست معهم 3 أيام. النهار الثالث جا لي بوحدو هذا سي محمد الزرقطوني، ما كنتش كنعرف الاسم ديالو. ضربني قال لي غنتذاكروا شي حاجة. ذكرنا في الأمور ديال السلاح، كيفاش غادي نجي، كيفاش غادي يكون. قلت له على كل حال أنا كنت فايت أمور عسكرية وأمور هذا. قلت له ضروري راسي هذاك أنا غادي نتكلم به ومن بعد نقول لك. فعلا بدينا المرة الأولى بهذاك واحد عبد النبي عريشي، كان كيسون في الساتيام. بقينا نخدمو في الساتيام، ولكن الساتيام فيها كونترول ما يمكنش. صنعنا واحد هذيك كالا باش كيوقفو صنعنا خاوية من الداخل إلى عاد كتهز مسدس ولا جوج. خدمناها واحد المرة، ولكن المرة الثانية قلت له لا، أنا غادي نتكلم بهذا الشيء هذا. فعلا تكلمت فيه، بديت كنتفقوا على بزاف د الحاجات، كيفاش غادي نخدموا، كيفاش يعني وليت كنعمل يومين في طنجة ونهار في الدار البيضاء، دايما غادي جاي. كان عندي واحد تاكسي شيفرولي ماتريكول 95 حطة طنجة. هذا بقي كنعقل عليه على طول الأبد. المهم المرحلة الأولى ولا الثانية بدينا كنتفاهمو كيفاش غادي نتصلو، كيفاش. طاحت علي أنا فكرة ديال استعملنا إذاعة طنجة. إذاعة طنجة في هذاك الوقت كانت رغبة المستمعين وداكشي، كتطلب أغنية يعملوها لك ولا كتهديها 5 بسيطات بسيطة اسبانيول ديك الساعة. طاحت عليا ديك الفكرة هذيك. تما مرت هي اللي كانت شادة التليفون دايما
الإذاعة دائما. هو الاسم ديالو ما غاديش. المهم سي محمد الزرقاني كان كثير عندهم كيتفق معاهم. اتفقنا في هذا الشكل، ملي نكون غادي نخرج من طنجة كنقول بكرة السفر، فلانة كتهدي فلانة في الدار البيضاء إلى آخره. هما ردوا لي هذاك النهار هذاك سافرنا السلامة، كنستعملوا هاد اللفظ هذا باش كنا كنتفاهموا. أنا خارج هدا هما كيقولوا لي زعما راه ما كاين مشكل. سيرنا على هاد الفكرة هادي تقريبا 2 مرات في الأسبوع، ماشي جاي إلى آخره. كنستعمل بعض الناس من كان لاقا غير هنا في بويا، لاكار ديال الطرن، كنتسنى تما بعض الاسبانيول ولا بعض اليهود الى اخره، من غير المغاربه. غير المغاربه ما كنتش كنستعملو. جينا غادي نمشي للدار البيضاء، غادي يكون هاد الحال غير يعني المسافرين اللي كيكونوا ماشيين للدار البيضاء في لاكار ديال محطة ديال الترن، كنتفق معاهم لأن غير غادي خصني باش نعاون في ليسانس إلى آخره. فعلا شحال من واحد ديتو بطل. المهم هو هذه وسيلة باش كنت كنستعمل الديوانات، يعني خرجة ديال طنجة من الحكومة الدولية، حجر الحال اسبانيول، كسر كبير الغربة هو اسبانيول وفرنسيس، يعني 4 5 ديوانات كنستعمل. ملي كنهود أنا قبل كان داكشي ماشي بحال دابا، كنشبر الباسبورات ديال هادوك البرانيين وديالي معاهم، كنحطوهم كيشوفوها الطاف كتبان دايزة الأمور، ما كاين مشكل. استعملنا هاد الوسيلة هذا كل مرة كندي يعني الأغلبية السلاح، من بعد المناشير اللي كانوا كيطبعوا هنا في تطوان، وكان نديهم أنا للدار البيضاء. من بعد فكرنا بأن باش نطبعوهم للدار البيضاء جابوا لي الحروف، حيث الحروف ديال المغرب ما كانوا معروفين عن السماء، ما نقدروش نستعملوها. جابوا لي حروف من مدريد على طريق شنو اسمها، كان تما الأسماء بداو كيمشيو لي. كان في مدريد وطنية، هذه شي وطنية كانت في مدريد. معروف. عبد الكبير الفاسي. هو اللي كان شغالهم، يعني دبر فيهم. صيفطو تطوان، كانت الطيارة كتجي لتطوان. تطوان استعمل شبرتهم أنا ووصلتهم إلى الدار البيضاء إلى آخره. كما المناشير، كما عدد الأشياء اللي كانت كتكلم بها 2 مرات في الأسبوع غالبا. باش تكون يعني صداقة كانت خاصة بيني وبين السي محمد الزرقاني. سي من بعد اللي تعرفنا النهار الأولي شبر فيا. سي محمد الشتوكي، لو سمحت، بالإضافة إلى
كل ما ذكرت فيما يتعلق بنقل السلاح والتنسيق مع الشهيد محمد الزرقطوني، هل هناك عمليات مقاومة وعمليات فدائية كان لكما معا دور فيها؟ يعني واش سبق لك شاركتي مع الشهيد عمليات مثلا وطنية أو عمليات عسكرية أو عمليات مقاومة معا من غير عملية ديال النقل وتوزيع السلاح؟ العسكرية نصاب راسي مع الإسبان في ليزيل كانارية مدة 6 سنين. هذيك الفرصة هذيك اللي العسكرية اللي يعني تدربت فيها، هذيك اللي نفعتني في قضية المقاومة. المقاومة ساعة دخلت أنا في المغرب في 55 في الآخر 55 1955. كيف دخلت لطنجة من تما كنت انخرطت في سميتوني في حزب الاستقلال. حزب الاستقلال كان ديك الساعة منهم عطيت أسماء، محمد اليوسفي، مغالي العراقي، اسماء كبيرة ما كاينش. ماشي مشكل، ماشي ضروري تذكر كل شيء. كيفاش تلقيتي سي محمد الزرقطوني انت كصديق للشهيد خبر ديال الاستشهاد؟ أول مرة كان عندنا السلاح 5 بينا 5 ولا 6 بينا كنا. أنا قلت لك الأسماء ديالهم. في جردة مردوخ الدار البيضاء، جردة كبيرة تما في الدار. تما كنا كنجتمعوا كنهضروا في السياسة، في المقاومة، في العمل الوطني المشترك بيناتكم، أمور السلاح إلى آخره. هذيك هي المعرفة ديالي معاه. أنا ما كنتش كنعرفو، تعرفني به هذا حسن العريش. سي حسن العريش فلان هكا هو اللي مكلف أنا درب السلطان. كنقولوا غير درب السلطان، لا غير في مدينة قديمة. كيفاش تلقيتي الوفاة ديالو أو الاستشهاد؟ عفوا الاستشهاد ديال الشهيد. كنت أنا كنت في اسبانيا، ما كنتش هنا. كنتي يعني مشى فيها النص، قلت هادشي اللي فات كامل ضاع. داكا. وبالنسبة ل 1956 العودة ديال السلطان، الوقوف ديال السلطان محمد الخامس الله يرحمه على قبر الشهيد، ما كنتش حاضر. كنتيش حاضر؟ كنت باقي معتقل عند إسبانيا؟ كنت معتقل. داكا. شكرا سي محمد عفوا سي محمد الشتوكي صديق الشهيد على هذه الشهادات القيمة بهذه المناسبة، مناسبة اليوم الوطني للمقاومة. شكرا لك مرة أخرى.